سبحان الله سبحان الله فضلا من الله ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله سبحان الله سبحان الله فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما سبحان الله جميل سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر